واحد الحاجة اخرى هو ديما حياتك بنيها على شي حاجة اللي مرتبطة بالحريه. الا ما قدرتيش سيدي تكون داير مول الشركة انت هو، ولا دير شي حاجة دراسك وداك الشيء، على الاقل خدم شي خدمة اللي تكون يعني flexible، يعني شي حاجة اللي تكون مرتاح فيها وحر فيها، دير بزاف ديال الحوايج. راه دوك الخدامين اللي كتخدموهم وانتم ما كتبغيوهمش، والبلاصه اللي ساكن فيها وانت ما كتبغيهاش، الصحاب اللي انت معاهم ما كتبغيهمش، راه داك هو stress، داك الشيء اللي كيكرهك في الحياه، داك الشيء اللي كيخلي الناس يدخلوا عندي ديما يقولوا لي سفيان حياة زوينة غا عندك نتايا. لا بالعكس، انا دزت منكم. ولكن الحياة فاش كتشوفها زوينة وكتاخذها بديك الطريقة ديال ان الحياة زوينة، وهي حتى هي تتكون زوينة معاك. راه كيف ما كتعطي ديك الحياة غتعطيك حتى هي، بحال المراية هي، كيف ما انت غادي تسير حياتك غادي تسير حياتك حتى هي. واهم حاجة كيف قلت لكم الحرية ثم الحرية. الا ما كنتيش مرتاح في ديك البلاصة، ما مرتاحش فيها، خويا سيدي، الهجرة راه مذكورة في الاسلام.